السلام عليكم الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى يا ربي نتوما كتشاهدوا الفيديو تكونوا كاملين بخير على خير ان شاء الله. الدرس ديالنا اليوم غيكون واحد القفيطين وغيكون مزدي البنات من القدام، غيكون ملاقي من القدام. وبالنسبة للثوب البنات راه عندنا فيه غير 2 متر. نبداو على بركة الله، وقبل ما نبداو الله يسهل عليكم، ما تنساوش الاشتراك في القناة وتبارطاجيو مع الصديقات ديالكم باش تعم الفائدة على الجميع. ندوزو للفيديو الطريقة ديال التفصيل ان شاء الله. بالنسبة للبنات، هي بسم الله، كي قلت لكم الثوب عندي فيه 2 متر. بالنسبة لكم غادي نحيدوه هو الاول، حيت لكم عندي، حيت الثوب عندي ما فيش 2 متر ونص ولا 2 متر وربع، يعني غير 2 متر. غنحيد لكم هو الاول، واللي بقى غادي نطلقوا ليها في العرض في l'évasé، وغنعمل لي هاد القفيطين هذا جوج فتيحات. بحال هكا انا طويت لكم هو الاول العبار ديالكم. غادي نعبر، غادي ندير غير 29. غادي نقطع البنات بحال هكا، نطاويه على زوج. الثوب على العرض، عندي الثوب هنا البنات على العرض، والطول هو هذا، الطول هو هذا. انا غنحيد هاد الطرف هذا، غادي نقطعو ورجع نكمل معاكم. هانتوما البنات، ها هو الطرف اللي قطعت هو هذا، باش غادي نعملو لكم بحال هكا، كنطويوه بهاد الطريقة هذه وكنفصلوا منه لكم. هذا هو الطرف اللي حيدنا ديالكم، غادي نزولو وندوزو الفصاله ان شاء الله ديال الضوفه والظهر. بالنسبة للضوفه والظهر البنات، حيت غنخليوه القفطان مزدي من القدام، غنطويو غير بحال هكا الثوب على 4. هذه هي الجهة اللي كتكون مزديه، هاني رديتها هنا للقدام. الثوب هاني طويتو على 4، هانتوما هاد الجهة مزديه، هاد الجهة الثالثه، ها الرابعه. الثوب على 4. نتمنى يا ربي يكون واضح. المهم اللي ما فهم شي حاجة يخلي لي في commentaire. دابا غندوزو للعبارات. العبارات بالنسبة للكتف البنات عندي 42، بالنسبة لكم عندي 57، بالنسبة للصدر عندي متر و7، بالنسبة للبطن عندي مترو، وبالنسبة les hanches عندي متر و18، وبالنسبة للطول عندي متر و40. نفس الطريقة اللي وريتكم ديال الفصاله سنتيم، العبارات كيفاش تشدوا القياس هكا. غندوزو هنايا للكتاف، غنعبروا بعدا دوك 8 سنتيم ديال الدورة ديال العنق. حاولوا تعملوا 8 بحال هكا قد قد، ما تزيدوا عليه لا سنتيم لا والو. غادي نكراني هنايا بحال هكا، غادي نعبر الكتاف، قلنا 42، غتاخذوا السنتيم بهاد الطريقة هذه، وغادي تطويو السنتيم على زوج بحال هكا، وغتحطوا الكتف وغديروا واحد الكرانه. بالنسبة للكتف البنات هنايا كتهبطوا ب3 سنتيم، هنا 3 سنتيم، وبالنسبة للدورة ديال ال col كتهبطوا ب2 سنتيم. انا نحاول نسطر لكم باش تبان بحال هكا. والكتف هنا كتهبطوا 3 سنتيم هاد الطريقة هذه. غندوزو دابا للصدر. للصدر غادي نهبطو ب22. بالنسبة للمراة moyenne، ما طويلة ما يعني moyenne بحال هكا 22. غندير واحد النقيطه هنايا، ركزوا معايا مزيان، وغادي نعبر الصدر. بالنسبة للصدر عندي متر و7، متر و7، كناخد السنتيم بحال هكا، متر و7. هاد الدرس هذا راه بالنسبة للمبتدئات راه غيفهموه وغتجيهم بطريقة سهلة في الصاله. متر و7، كندير السنتيم على زوج بحال هكا، وكنرجع كنطويه على 4. بالنسبة للصدر كنطويه على 4، ركزوا معايا مزيان، شوفوا معايا السنتيم على 4، كنحطو مقاد مع هاد النقطة اللي هبطت بها ديال 22، كنحطو مقاد بحال هكا، وكنزيد السنتيم ديال الخياطة هو هذا. باش نوضح لكم اكثر، انا ما بغيتش نطراسي بهذا اللون هذا بحال هكا بحال هكا. ولكن ماشي مشكل. هاد الدرس هذا عامله غير باش تعلموا بحال هكا. بالنسبة لهنا البنات كندخل ب2 سنتيم، ولكن في الضوفه. دابا انا كنفصل في ظهر وضوفه، يعني ما يمكنش ليا ندخل هنايا، غادي ندور هكا. هنايا غتدخلوا ب3 سنتيم بحال هكا. كتاخذوا السنتيم من هاد القنت هذا، 3 سنتيم، 3 سنتيم، كتمو جايين وكدوروا بها بهاد الطريقة هذه، 3 سنتيم هنايا. وبالنسبة للبطن غادي نهبط ب15 سنتيم للبطن. غادي نهبط ب15 سنتيم، غنعمل واحد النقيطه هنايا وغنعبر البطن شحال عندي. بالنسبة للبطن عندي مترو، مترو بحال هكا. حتى هو نفس الطريقه، كنقسمو السنتيم، كنطويو على 4. عاد كتسمعوا تقسموها البنات، تقطعوا السنتيم بالمقص، غير كنطويو هكا. هذه دابا الدورة ديال البطن، كنزيد واحد السنتيم ديال الخياطة. les hanches البنات هبطوا ب60 من عند النقطة ديال الكتف، هبطوا ب60 les hanches بحال هكا. غديروا واحد النقيطه. علاش تعبروا الدورة هكا les hanches؟ بالنسبة les hanches عندي مترو و18، مترو 18 كيف العاده. غادي تقسموا السنتيم كذلك، كنطويو على 4 بهذه الطريقة هذه. نتمنى يا ربي يكون الشرح واضح. نفس الطريقه، يعني سهله، اي وحده تقدر تفصل بها. كنعبروا les hanches وكنزيدوا سنتيم ديال الخياطة. دابا البنات هذا هو الصدر، كنهبطوا هنا للبطن هو هذا بحال هكا، وكنهبطوا les hanches بحال هكا. صافي، العرض غنخليها البنات هنا في ال évasé، غادي نهبط نيشان. صافي، كنهبط من هاد النقطة هذه ديال les hanches، كنهبط كنخرج، غنخلي العرض كامل غنخليه. بالنسبة للعرض شحال بقى ليا فيه البنات؟ غادي نعبر لكم العرض شحال بقى ليا فيه. بقى ليا 38، يعني كافي، وغنعمل ليه الفتيحات في الجناب. غنعبر معكم دابا الطول. الطول عندي متر و40، وغنحيدو منها دوك 6 سنتيم ديال التكفيفه. غادي نهبط متر و40 بحال هكا. غندير واحد النقيطه هنايا. بلوغلي بحال هكا. وهنا البنات في الجلايل غندخلو ب3 سنتيم، كنجيو من النص وكنطلعو 3 سنتيم هنايا في الجلايل باش ما يبقاوش دوك الجلايل هابطين. غادي نقطع البنات. بسم الله، بحال هكا الدورة ديال ال col، كنهبط 3 سنتيم هنا كاسف. الدورة ديال الصدر، هانتوما البنات هاد 3 سنتيم اللي خليتهم هادو والضوفه حتى نحيدها، عاد غنقص من هنا 2 سنتيم. دابا غنهبط عادي البطن و les hanches. حاولوا هنايا دائما هاد القنت هذا حاولوا تمشيو مقادين فيه، ما تتبعوش داك القنيت ديال ال traçage. انا غنكمل تقطع ونرجع لكم. راني قطعت البنات، دابا غادي نحيد الضوفه. الضوفه غنحيدها باش نقطع دوك 2 سنتيم من هنايا، نخلي غير الظهر. خصني، عفوا، راه خصني نحيد الظهر ماشي الضوفه البنات. سمحوا لي، راه الضوفه اللي غنقصوا منها ماشي الظهر. يعني انا حيدت الظهر، ها هي وحده حيدتها حيت هما مقطعين بحال بحال. انا حيدت الظهر والضوفه غنقطعوا منها هاد 2 سنتيم باش ما تبقاش هاد التعبينه عند الصدر كما كنقولوا لها بحال هكا. ركزوا معايا البنات، نعبر قدامكم حيت انا راه متعوده بلا ما كنعبر، عيني ميزاني كيبان لي دوك 2 سنتيم، كان خصني نعبر لكم نتوما. ها هي كي قلت لك 2 سنتيم هي هذه بحال هكا. صافي، كدوروا وهنا كتخرجوا نيشان البنات بحال هكا. ضروري ما تنقصوا هاد 2 سنتيم في الضوفه بحال هكا. غادي نقطعها. والضوفه بالنسبة لل col غادي نهبط هنايا غير ب9 سنتيم، غنديروا ليه دار حيت غنعمل ليه الفسيحه، غنهبط غير ب9 بحال هكا وغنعمل col داير. شوفوا معايا انا نسطر لكم. هانتوما البنات، نتوما غتمشيو بحال هكا نيشان. بالنسبة للمبتدئات هكا نيشان، وتزيدوا هنايا 1 سنتيم ديال الدورة. انا غنقطع دابا وغيبان لكم، نزيدوا 1 سنتيم هنايا ديال الدورة. بحال هكا وغندير واحد الفسيحه القدام. الفسيحه غنعبر لكم، غندير فيها غير 2 سنتيم، 2 سنتيم 3 بحال هكا. انا غندير فيها 3 البنات باش يدخل ليها الراس ديالها. بالنسبة لهاد ال cliente هذا بغات هاد القفطان هذا بغاتو مسدود من القدام غير بحال هكا البنات. هي علاش غنخدموا الدورة ديالكم، بقاو معايا انتم الاخوات. بالنسبة لكم اني طويتو على 4 كتلاحظوا معايا. غادي نعبر الطول هو الاول. الطول عندي كي قلت لكم 57، 57 بحال هكا. 57. اني غادي نزيد هنايا، غنزيد على حسب التكفيفه، غنزيد شي 3 سنتيم. 57 3 البنات غنزيدهم ديال التكفيفه في الاسفل وسنتيم ديال الفوق، غنزيد 4 سنتيم غنزيد في الكم بحال هكاك. هانتوما الاخوات هنايا كتاخذوا الضوفه، هي هذه طريقه سهلة بحال هكا. غادي تحطوها صافي، كتكرانيو عليها وكتقطعوا، ولكن كتدخلوا هنايا 2 سنتيم حتى 3. واللي باغي يعبر البنات واحد الطريقة بالكم، مثلا بغات تفصلوا غير لكم بوحديتو، كتهبطوا هنا ب11 سنتيم وكتقسموا لكم هكا من النص. لاحظوا معايا، كتطلعوا هنايا ب2 سنتيم بحال هكا، كتطلعوا هنا ب2 سنتيم وهنا كتدخلوا ب3 سنتيم. يعني نفس الطريقة وتعبروا على الضوفه، بغيتو تعبروا بهذه الطريقة هذه. غندوزو دابا الهبطه. بالنسبة للهبطه البنات حتى تعبروا هنايا في الكم شحال باغا السيدة. مثلا في العرض ديالكم انا غنعمل 16 سنتيم وغنزيد سنتيم ديال الخياطة هي 17 بحال هكا. كناخذ مسطرة وغادي نسطر. لاحظتوا معايا داك 8 اللي خلينا في الكم، 28 اللي خلينا، 28 29 تخليو كتجيكم مقاده مع الظهر ديال الدوغه، يعني كيجيكم العبار مقاد. هانتوما البنات انا طلقت هنايا العرض كامل، يعني العبار كيجيكم هو هذاك مقاد ديالكم. وبالنسبة لهنايا البنات كتدخلوا ب2 سنتيم، 2 سنتيم هنا في الوسط، ولكن نتوما غاديين وانتوما كتطلعوا بيا بحال هكا. وهنا كذلك نتوما غاديين وانتوما كتهبطوا نيشان. انا غنقطع قدامكم باش تبان لكم الدورة. يا بسم الله بحال هكا. كتجيو هنايا نص النقطة اللي قلت لكم هنايا، وكتهبطوا بهاد الطريقة هذه وكدوروا دوك 3 سنتيم. هنايا غادي نهبط لعند هاد 2 سنتيم اللي نقصت نيشان، كتهبطوا بحال هكا. هانتوما البنات الكم ديالنا هو هذا الكمام ماشي غير كمام. نتمنى يعجبكم هذا الدرس هذا ديال الفصاله، وما تنسونيش البنات تبارطاجيو مع الصديقات ديالكم باش تعم الفائدة على الجميع، وما تنساوش تخليو لي في ال commentaire وتقولوا لي الدرس كي جاكم. الى فيديو اخر بحول الله.